الا تسكنوا في باريس، الفلاحين راهم رايحين يغلقوا باريس مده 5 الى 6 ايام. علاش؟ لانهم راهم في غضب كبير ضد الحكومة الفرنسيه. Donc حطوا tweet تاعهم وحطوا l'annonce تاعهم، قال لك انه جميع انسان يسكن في باريس ولا جاي لباريس ننصحوه يخدم en télétravail. في الوقت الحالي راهم يقوموا بتخريب كل السلع الاجنبية اللي ماهيش فرنسيه، ويقولوا انها تهدد الاقتصاد والفلاحه الفرنسيه. وراحوا تانيك حكموا الشاحنات اللي راهي جاية من دول اخرى وتقوم بنقل الخضر والفواكه، قاموا بفتحها ورماو كامل السلع اللي كاين فيها. وتانيك قاموا بالدخول les grandes surfaces، جبدوا كامل السلع اللي ما راهيش فرنسية وقاموا برميها امام المحلات. Donc نتوما الا تسكنوا في باريس ردوا بالكم، ديروا télétravail وسلام.